guys, this is my mom's YouTube channel and you have to subscribe her. She makes awesome videos. مرحبا. اليوم معي ضيف كتير مميز، أحمد. أنا أحمد المصري، بشتغل بشركة برمجة تصميم مواقع إنترنت. في كتير أسئلة، لما حكيت لكم إنه بدي أقابل أحمد كتير في ناس بعتوا لي أسئلة وكتير في ناس عندهم فضول يعرفوا، لأنه أحمد كفيف من الولادة. أنا بعد الولادة ب10 شهور اشتبهوا الدكاترة بوجود ورم على عيني الشمال، عملوا لي عملية استأصلوا فيها عيني الشمال، وبعدها بأسبوع بطلت أشوف بعيني اليمين. في النهاية طلع الموضوع مش ورم أصلا يعني. أنت حاقد عليهم؟ بتزعل؟ يمكن وأنا صغير بس هلا لا. كيف بتقدر المسافة؟ هلا أنت كشخص ما بشوف أبدا ولا عمره شاف قبل، ما بيعرف يقيم إنه في مثلا مسافة متر أو الإشي بعيد. على ارتداد الصوت بقدر أقدر المسافة أو مساحة المكان اللي أنا فيه. أوكي، يعني تعرف هاي غرفة كبيرة، يعني ممكن أعمل هيك أعرف تقريبا إيش قديش مساحة الغرفة اللي إحنا فيها أو المكان اللي إحنا فيه، إذا كان مفتوح أو مسكر برضه بتبين. يعني هاي الغرفة اللي إحنا فيها إيش؟ متوسطة صغيرة؟ يعني مش صغيرة كتير ولا كبيرة كتير، وسط يعني. بالضبط، هي وسط. لما حدا يحكي لك شوف مثلا لما حدا يحكي لك كلمة بصر، ايش بتعني لك ولا ما بتعني لك؟ اللي بيكون فقد بصره منذ الولادة أو زي أنا مثلا ما عنده ذاكرة للبصر أصلا، يعني أنا فعليا ما بعرف معنى كلمة إنه الواحد يكون بيشوف. تمام، حاسة النظر مش موجودة ومش مخزن إشي في المخ بدلني على هاي الحاسة، فبالتالي أصلا يعني كلمة بصر يعني ما بتعني لي إشي، لأني أنا يعني ما مش قادر أو مش قادر، لأنه ما عندي هاي الذاكرة البصرية، مش قادر أتخيل كيف الواحد إنه يكون بيشوف. تعرف كيف زي مثلا الحاسة المغناطيسية، مثلا أنا هذا يحكي لي الحاسة المغناطيسية أنت أخذناها منك كنت هلا انولدتي، مش راح أحس إشي، بالضبط. ما عنديش أي شعور تجاهها ولا بالضبط، أي 100%. جيراننا مزعجين، إلهم 3 شهور بيرحلوا. إحنا التنين كتير نزيقين بالصوت لأنه هو يعني كفيف، فلازم يكون الصوت مهم. حياتي صوت، فلازم يكون الصوت منيح. وأنا عشان تصوير لازم يكون الصوت منيح. ثانك يو، شكرا ماما حبيبتي. هلا كل الناس بتتساءل عن موضوع الألوان. تمام. اوكي، خلينا نفوت بموضوع الالوان. هلا انت مثلا تقدر تمسك كره، تقدر تستوعب انه اوكي هيك الكره شكلها كرة. أوكي. يعني بتقدر تحسها، عرفت؟ بس لما يحكي لك هاي الكره مثلا لونها احمر، الالوان بالنسبه لي انا رابطها بظواهر طبيعيه، لانه برجع بحكي ما عنديش ذاكره بصريه، فبالتالي ما عنديش اللون عندي مش موجود. يعني خليني اعطيك انت مثال. هلا انت او معروف انه احنا عيوننا من قدام، تمام، من ورا ما في شيء، مش شايفه شيء انت، صح؟ لا. تمام، هذا هو بالنسبه لي الاسود. هو عباره عن لا شيء، يعني هو لون، يعني هو عباره عن اصلا شيء مش لون يعني. لأنه بتعرف كثير في ناس بفكروا إنه الكفيف بشوف أسود. بالضبط، لا هو ما بشوف اسود، هو ما بشوف شيء اصلا. زي كيف مثلا انا بشوف بايدي. بالضبط، تقدر تشوف بايدك؟ لا بالضبط. ولا اسود ولا غيره. هلا انا تحدوني ناس من متابعيني، تحدوني اني احاول اوصف لك الالوان. تمام، مثلا في الوان كثير سهله لانها كثير مرتبطه باشياء ممكن تحسها، زي اللون الاحمر مثلا. اللون الاحمر ممكن تعتبره لون كثير سخن. بالضبط، انا بالنسبه لي بربطه بالنار مثلا يعني. نار. بالضبط. لا راح تكسب التحدي معناته. بالمقابل اللون الثاني الاسهل كمان اللي سهل زيه اللون الازرق مثلا. اللون الازرق عن جد. لونك المفضل؟ طيب خليني اوصف لك لونك المفضل. لونك المفضل كتير بارد وهيك بحسسك كيف نسمة الهواء الباردة. البحر. بالضبط، سمك برضه. كتير تشيل ريلاكس بتكون انت. بالضبط، انا هي زي ما كنت بحكي لك انه اللون مرتبط عندي بظاهرة او بمعنى معين، عشان هيك بقدر اعرف اللون بمعناه، بس مش زي ما انت شايفيته برضه بنفس الوقت، يعني عرفت كيف؟ اكيد. حتى احنا يعني حتى الناس اللي بتشوف نفس اللون نفس الشيء، صح؟ ممكن ما بتعرف، لانه هذا اشي اسمه كواليا، او انه التجربه الحسيه اللي غير قابل انك تتعلمها. يعني انت هلا مثلا انا كثير حاولت، اذا قعدت من هون ل10 سنين وانا احاول اشرح لك ايش هو اللون الاحمر، اذا لاول مره رح تشوفه رح تعرف انه هذا هو اللون الاحمر بدون ما حد يحكي لك؟ لا طبعا لا. اكيد لا. هاي نوع من الاشياء اللي هي اشياء محسوسه بس احنا بنحسها. فنفس الاشي الناس اللي بيشوفوا ما بتقدر تتاكد انه هذا بيشوف احمر وهذا بيشوف نفس اللون. كل واحد ممكن يكون يشوف لون ثاني. بس هو باعتقاد انه هذا الاحمر.
انا اسفه بستخدم كلمه شوف كتير. لا عادي. بتتضايق بس حدا يحكي لك شوف. لا شوف بالعكس علي. ما بشوف، ما بتضايق. لا ما بتضايق، عادي عادي. كثير اشوفها بعطوني اياها بايدي، فانه هاي بالنسبه لي اوكي، هاي شفتها تمام. ايش اكثر حاسه بتحبها من الحواس اللي عندك؟ السمع. السمع. اه يعني لو خيروك انه ترجع لك البصر ويروح السمع، لا مستحيل. مستحيل. السمع اكيد لا، السمع ما بستغنى عنه ابدا عن جد؟ ابدا. بتعتبر انه انت سمعك قوي؟ مش قوي يعني بمعنى انه سمعي اقوى من غيري، بس لا انا عندي التركيز اعلى. حاسه حالي قاعده مع كائن فضائي. والله انه كيف انتوا عندكم. طب هلا انت بتكون مثلا قاعد بمكان وما في عندك قدره انك تسمع مثلا او تحس بحراره الشمس او هيك، ما بتقدر تعرف انت الدنيا نهار ولا ليل. الجو بيكون مبين انه بيكون في نشاط هيك، في حركه يعني، في سمع مثلا، في صوت عصافير، في مكفوفين بشوفوا خيالات او بشوفوا ضوء، وهدول بيقدروا يميزوا ليل ونهار. بس انا لانه كفيف كلي ما عمري شفت، مش متذكر يعني، ما بعرف شو معنى كلمه نظر، فبالتالي لا ما راح اقدر اميز. لو حكوا لك احنا هلا بنعمل لك عمليه وبتشوف، ايش بتقول؟ ترفض ولا بتقبل؟ لسه بدي ارجع اتعلم من اول. انا ما صدقت خلص تقول لي شفتكم. بدكم يعني اشوف هالمسخره؟ والله مش عارف، ممكن يعني انا هيك مبسوط بحياتي، مش عارف اذا ممكن اقرر اني حشوف ولا لا، بس انه حاسس انه حيكون الموضوع شوي بغلب، انه حرجع اتعلم على الاشياء من اول وجديد واحفظ انه مثلا كيف اقرا واكتب وكيف الالوان مثلا وهيك. هلا مثلا هذا الكرسي اللي انا قاعد عليه، انا باللمس عارف انه كرسي، بس يعني يمكن بدي ارجع احفظ بعيوني انه هذا الشكل كرسي، هذا الشكل، بدك ترجع فارجع اتعلم من اول وجديد، فاتوقع ان الموضوع شوي غلب يعني. طب في عندك سوشيال ميديا؟ عندي فيسبوك وواتساب كيف بتشوفوا الفيسبوك؟ كيف خليني اغير السؤال. لا عادي هو هيك، لا عادي تمام. شيلي ركزي يا سلام. خليه زي ما هو، لا خليه زي ما هو تمام. هاي الموبايل عادي. هلا اي شيء على اي شيء ايدي رح تلمسه رح يقرا لي إياه، زي هيك مثلا. هاي الميل مثلا، فون، Page 2 of 3. Adjust page 3 of 3. على السوشيال، Social folder. 35 apps. 200 messenger. WhatsApp. هاي الماسنجر، 8 new items. واتساب، Facebook. فيسبوك، 2 new items. اي شيء بدي اياه، بس مجرد ما اعمل دبل تاب زي هيك. خلينا نحكي شوي عن الفاشن. انت بهمك كيف شكلك؟ لما اجي امشط شعري او مثلا اكون بدي، هي يعني اكثر شيء على تمشيط الشعر، ما بعرف امشطه الا قدام المرايه على فكره. كيف فاجأتك. بالله عليك؟ والله طب يعني بهمك كيف شكلك؟ اكيد. بهمك تطلع مرتب. طب مين بيختار لك الاواعي، بيلبق لك الالوان مع بعض؟ والله انا بني ادم ما عندي طولة بال اني انزل اشتري ولا شيء بالنسبه للاواعي يعني ابدا. فعندي اخواني هيك هم اللي دائما. طيب هلا هذا السؤال مني انا مش من الانستغرام. ايش بالنسبه لك الجمال؟ ايش يعني جمال؟ هلا يمكن بالشكل مش كتير بتزبط معي اني اقدر احكم. ما بيعني لك اصلا شيء. ما بيعني ليش يعني، انا بالنسبه لي بالنهايه روح نحكي اكثر، صوت، طريقه كلام، ممكن مثلا ممكن ما تحكي، اكيد شخصيه طبعا، ممكن ما تحكي معي بس مثلا من حركه معينه تعمليها احس قديش انه انت انسان كثير رائع مثلا. بتعرف انه هذا الكلام كثير عميق. احنا هلا عايشين بعالم مرتكز ارتكاز كبير على الشكل، على الاشياء الخارجيه والماديه. بحس هذا إشي بيخليك نقي. اذا قالوا لك انت بتقدر تشوف يوم، ايش اول إشي بتركض عليه عشان تشوفه؟ غير اهلي؟ اهلك؟ غيرهم ولا معهم؟ لا اذا اول شيء اكيد حيكونوا اهلي يعني. اهلك. آه. تحب عندك فضول تعرف كيف اشكالهم؟ اكيد كلهم نفسي اشوف يعني، عندي فضول اعرف. بعدين ممكن نحكي اصحابي اللي قراب مني ممكن. الإشي الرهيب بجوابك انه انت ما حكيت بدي اشوف اللون، بدي اشوف شكل إشي معين. مش همك الموضوع فضول اعرف اللون كثير. عن جد. يعني كان همك تعرف الاشياء اللي بتتعامل معاهم بحواسك الثانيه اللي هم اهلك واصحابك. بالضبط. بتحس انه في اشياء بتعملها الناس بتضايقك لما تعرف انك كفيف؟ انه انا اسف مثلا، بيكون حساس معك زياده عن اللزوم او حذر. هي اللي زياده اكيد، والحذر اللي زياده اكيد،
اللي حرام اللي زيادة هاي يعني أكثر إشي بتضايق بصراحة. إنه يا حرام شو مطلعه لحاله. مش شايف إنه ليش، مش شايف إنه فيها شيء غلط يعني. وإنه لامبارح مثلا هاي يعني آخر موقف صار معي، والشاب كثير انحرج يعني. هو انحرج لدرجة إنه ما حكاش ولا كلمة بالطريق طول ما أنا راكب معه. طلبت أوبر، فواقف أنا بالشارع بحكي له إنه هلا بس توصل راح تشوفني، وبقول لي لا. هو بيحكي وبضحك يعني باين بمزح، بقول لي لا بتشوفني أنا الأول لأنه أنا بسيارة، أنت في ناس كثير بالشارع ما راح أعرفك، فبتشوفني أنت الأول. قلت له خلص اسمع مش بدنا مين نشوف الثاني، بس توصل بنشوف. فهو لما وصل انتبه إني أنا مش شايف، بلش هيك أولها أنا آسف، وطول الطريق ولا كلمة، بس هيك أنا آسف. بتحس انه لانك انت كفيف في اشي رايح عليك؟ مثلا في اشي بتتمنى لو بتعمله بس انت ما بتقدر؟ كنت بفكر سواقة السيارة، بس لا، لأني سواقة سيارة بالفترة فخلص إنه عادي بالنسبة لي. الموضوع طلع موقف كتير غريب. أول إشي لا طبعا أكيد السيارة مش إلي، وفي بالسيارة غيري ثلاث، فأنا بخف يعني إنه يعني ما سايق سيارة وسايق كمان، هدول ثلاث شو ذنبهم اللي معي؟ انت سوقت فيهم؟ كيف؟ انا بمزح مع صاحبي بقول له تمام امتى بدك تخليني اسوق سيارتك؟ قال خلص ماشي ان شاء الله. انا فكرت انه بياخذني على عقلي وانه ماشي اوكي شوي له بصف بشارع فاضي بقول لي يلا انزل بدك تسوق؟ انت بتحكي جد؟ بقول لي والله بدك تسوق يلا تعال. ركب محل جنب الشوفير يعني، هو صار يحكي لي يمين وشمال. سقت. هلا في اثنين ورا للامانه انا ما سمعتش صوتهم، كانوا مش موجودين بصراحه، ما بعرفش هم خايفين هم. شاهدوا يعني انا متوقع انهم ختموا كل شيء. فبعدها ما حسيتش انه في شيء ممكن ما ينعمل يعني عادي. هلا بدي ارجع لاسئلتي انا. احكي لي ايش هي فلسفتك بالحياه؟ بتعتبرها اشي وجودي، اشي روحاني، عدمي، ايش؟ روحانية يعني، روحانية نوعا ما الحياة. انت متدين؟ مش متدين على الاخر، مؤمن. بنحكي هيك، بس انه متدين مش كثير. راضي عن حياتك؟ جدا. بتعتقد بوجود كائنات فضائية؟ ممكن. ممكن. طيب ممكن. إذا كان في، مين تتوقع إذا بدهم يبعثوا حدا واحد بس يكون هو ممثل الأرضيين، مين لازم يبعثوا؟ لازم يكون حدا كثير هيك عبقري وشيء تقني كثير عشان يقدر يتعامل مع هيك وضع. شو رأيك بالحكومة الأردنية؟ الحمد لله الحمد لله. احنا كل شيء تمام. في إشي أخير بتحب تحكيه للناس ماخذين فكرة غلط عن الشخص الكفيف وبتحب تصلح هاي الفكرة؟ هم ماخذين فكرة يعني، شوفي هم المشكلة في ناس يا ماخذين فكرة انه الكفيف بيقدرش يسوي شيء، يا اما انه كثير خارق وعنده يعني كيف بدي احكي لك حواسه هيك انه بيقدر يعرف كل شيء هيك عفريت يعني من الاخر. هو بني ادم زيه زي احد بغلط وبيعمل الصح، وفي منهم اللي مناح وفي منا اللي مش مناح. الشيء الغريب او الشيء اللي دائما بتدركه بالاخر انه مهما حاولت انت تشرح لي، مهما حاولت انا اشرح لك، ولا حدا فينا رح يفهم الثاني. في مرات بنعمل زي محاكاة مدتها ساعة، بيكون فيها عشاء أو أكل يعني، إنه بنسميها eating in the dark. هاي ممكن توصل ولو جزء بسيط من اللي أنت بتحكي عنه هلا كنت، اللي هو الحياة اليومية وهاي الأشياء. لأنه لما ينحط هلا الفكرة إنه بدخل على قاعة مظلمة تماما تماما تماما، ما فيها ولا أي مصدر إضاءة. فهم في ناس إنه بصيروا يحطوا حالهم محل الكفيف ويبلشوا يستنتجوا المشاكل اللي ممكن تصير هلا معهم. إنه مثلا إنه طب انت مثلا كيف ممكن تمشي لحالك، كيف ممكن تاكل، كيف ممكن. طب هذا سؤال كيف ممكن تاكل بصراحه يعني غبي، اغبى سؤال بنسأله بحياتي بصراحه. كيف عادي بعمل هيك بالضبط يعني ما عمري شفت حدا بياكل بيكون حاط مراية عشان يندلع تمه. بعدين احنا في عندنا حاسه اسمها حاسه البروبريوسبشن، اللي هي حاسه الدماغ لما بيعرف انه ايدي هون ورجلي هون وانا جسمي وين موقعه بالنسبه لراسي. صح. فبغض النظر الواحد بيشوف ولا لا، وبتحس انه الواقع هو عباره عن ايش القصه اللي احنا بنحكيها لحالنا، وايش انت كيف انت بتدرك الامور. الحقيقه بالنسبه لك كيف هي الدنيا مختلفه كثير عن الحقيقه بالنسبه لي، 100%. مع انها هي حقيقه واحده وانت صح وانت صح وانا صح. 100%. عرفت؟ الموضوع كله نسبي. اينشتاين عبقري. لازم بكل شيء. انا بحبه بصراحه. حلو كثير نشوف الحياه من وجهه وجهة نظري والله. وجهة نظر احمد. كنا عندنا مشاكل، كنا ماكلين هوا. الوضع صعب علينا كلنا والله.
شايفينه عميان. كل حاجة سليمة بس لوحدها. حبيبي أحمد، شكرا كتير كتير، وشكرا لكم على المتابعة. سلام. إذا بتحب اللي بعمله وحابب تساعدني، لا تنسى تشوف حسابي على باتريون.